الناس اللي تيديروا الخير، المحسنين، نتمنى ان شاء الله تعاونونا وتساعدونا في هذا بيت الله. بغينا نجربوه، انا تنقولها لكم، واي واحد اللي بغى يقول شي حاجة خلينا منه لله عز وجل. انا الحمد لله حتى اللي بغى يصيفط شي حاجة لبيت الله ما يصيفطهاليش انا نعطيكم ال compte، اللي بغى ال compte الجمعية نعطيه ال compte ديال الجمعية ديالنا باش ان شاء الله نتوصلوا بالمسائل في الجمعية، باش ما تكنش شي حاجة اللي هي خارجه عن القانون. واللي بغى شي حاجة يديرها يجي بيدو، يوصل لعندنا لاي مكان ونوريوه ويشوف داكشي بيدو ويأدي بيدو، هو ما يعطينا ما والو، يخدم داكشي بيدو. نتمنى ان شاء الله عز وجل هذا النداء يوصل للجمهور ديالي، الناس القلوب الكبيرة والطيبه كما تنقول لكم. شكرا لكم، جزاكم الله خير. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم ان شاء الله. مازال خصنا حتى من التراب، ما كرهناش كاميونات اخرين. دابا الكاميون بغيتي تجيب التراب خصك تخلصوا بالفلوس باش يجيب لك التراب، الخدام اللي غادي يسرح لك التراب خصو الفلوس، يعني كل واحد كيترزق الله. نتمناو تكون يد المساعدة من عندكم ان شاء الله. نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله توصل للقلوب ديالكم ان شاء الله. وهذا ماشي بيتي انا ولا بيت شي واحد، هذا بيت الله. نتمنى هذا المسجد يعجبكم. ورينا السمعة السي محمد، دور لنا السمعة نشوف هذا. حنا بيت الله عز وجل، هذا بيت الله. هنا كيتكلم نداء الله عز وجل اللي تينادي على القلوب اللي كتجي لبيت الله. نتمنى هذا الفيديو يوصل لكم ان شاء الله ويكون في الاعجاب ديالكم ويعزمكم ان شاء الله، يكون زوين ان شاء الله. ما باقيش شي فاير فراسي محمد، ماشي شي هذا كيواكلها كسيبه القطيطه مسكينه. دابا هذه راه واكلها كسيبه هذه، شوف يعني كون ما كترعاش كسيبه راه كبرات.